You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said never. الله تعالى وبركاته. خواتاتي صحاباتي خوتي مهمات العزيزين على قلبي، مع وصفه جديده من وصفات شاف وفاء. هذا النهار ان شاء الله غنديروا واحد KFC شبيه ديال KFC، عوض اننا كنشريوه بثمن شويه طالع، والانسان الله يحسن العون. الانسان يديروا لوليداتو في الدار علاش لا، وبطرق جد بسيطه. وغنرافقكم مع واحد السلطه ديال ليشو والجزر ان شاء الله. اللي هو الدجاج خديناه نضفناه مزيان، راكم ما يخفاش راكم حادات، يعني راه كتعرفوا تنقيو الدجاج. قطعته لي مورسو على هذا الشكل صغارين باش يجيونا بحال ديال KFC. من الدجاجه قطعتها بهذه الطريقه هذه. عندنا الملح على حسب الذوق، معلقه ديال السكينجبير، عندنا التحميره، عندنا الخلق ومعلق، الابزار السودانيه اختياريه، اللي بغى يديروا على حسب الحرور يديرها، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. عندنا واحد نص حامضه اللي عصرتها، عندنا جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، ثومه غبره، والبهارات ديال الدجاج. عندك ديرهم، ما عندكش ما ديرهمش. بسم الله على بركه الله. ناخذ هاد النواشف، سكينجبير، مليحه، تحميره، خرقوم بلدي. كيجي واعر هاد KFC هذا، كيجي لذيذ، تيبغيو الوليدات بزاف. العوض اللي غنمشيو نشريو كنديروه في المنزل ديالنا، تيجي لذيذ وتنعرفوا الوليدات ديالنا اش نعطيوهم. والزيت اللي كيتقلى فيه غندير واحد شويه ديال البهارات ديال الدجاج، وغندير هنا ثومه، نص معلقه ديال الثومه. وغندير هاد الهريسه، انا عندي حاره غندير منها غير طريقه، ما نكثرش منها باش ما يجينيش حار. نخلط هاد النواشف مع بعضياتها. غنزيد هاد نص ديال الحامض اللي كنت عصرت، وغندير زيت البلديه. من الاحسن يدير واحد زيت بلديه، ما يديرش الزيت الاخر. تنخلطوا هاد المارينات ديالنا هكا مزيان حتى كتنسجم لينا هاد القامه مع بعضياتها. وغادي نرقدو. بالنسبه لي انا راه غادي نخليه مده ديال ساعتين ولا ساعه ونص هكاك، لان عندي الوقت كافي. وحنا مع بعضياتنا حباباتي حتى نكمل. هو الدجاج ديالنا من بعد ما رقدناه لمده ديال ساعتين، انا درت البرمه كتغلي. بسم الله. ها هو كيجي على هذا الشكل هذا. انا غنديرو دابا يفور مده ديال 10 دقائق، وعاد غنوريكم السلطه ان شاء الله اللي غنرافقو معاه. هذا البروست راه كيجي لذيذ بزاف، كيتباع في المتاجر الكبرى، في المطاعم الكبرى. ثمن شويه غالي باش ملي ما نديروش لوليداتنا في الدار وكنعرفوا اشنو كنوكلوهم، وكنديروا زويته نقيه وكلشي نقي، كلشي كنخدموه على يدينا. هاهي غندير هذه حتى هي، وغنخليه يفور واحد المده ديال 10 دقائق وحنا مع بعضياتنا. بنات الخير، السلطه ديال ان شاء الله اللي غنرافقوها مع هاد لي بروست. عندنا الكروم اللي هو الملفوف، عندي واحد 4 حبه، عندي جزره خيزو، عندي شويه ديال التفاح، 2 معالق كبار ديال عصير الحامض، شويه ديال الزبيب، الكركاع، السكر على حسب الذوق، وعندي معلقه كبيره ديال دانون مسوس، ومعلقه كبيره ديال مايونيز. نصايبوا لاصوص بعدا هي الاولى، وحنا مع بعضياتنا حباباتي. نحطوا هاد المكونات هذا، نديروا الزبيب، ندير الكركاع صافي. وغادي نقطع هاد
الخير، ها هي ملي قطعت الخيزو ديالنا بشكل طولي، قطعت الكروم. ما غنديرش دابا السكر هذا السكر والحامض حتى الاخر، حتى نبغي نقدمو عاد، حيت الا درتو غيطلق ليا الماء بزاف. غنديرو في الثلاجه يبرد بما قليت البروست ديالي واحد المده ديال 10 دقائق، لانني عندي الدجاجه انا مقطعه كما قلت لكم طريفات اللي هما صغارين باش دغيا كيطيبوا. عندنا الدقيق، عندنا لا شابلور اللي منسمه، عندنا البيض. نفس البهارات اللي كنا درنا في البروست غنديرو منهم في الدقيق باش ما يجيناش باسل، وفي البيض واحد شويه، واللي بقى غنديرو في الدقيق. غندير الدقيق ديالي هكا، والزيت ديالي راه درتو يسخن، خاص يكون الزيت سخون مزيان باش تجينا ديك التقرميشه ديال البروست. ها هي البيض ديالنا، غنحرك ديك اللي بغى يزيد الحرور راه كيزيد، اللي ما عندوش دراري صغار في الدار وبغى يديرها للكبار ما كيزيد الحرور، ما بغيتيش ديري الحرور ما تديريش، المهم راه تيجي لذيذ. انا غندير الدقيق، نمشي بالدقيق مزيان هكا، كنمرمدوه مزيان مزيان باش كيجينا مقرمش. بغيتي تعاوديه على 2 مرات، الدقيق والبيض الدقيق والبيض باش كيجي مقرمش، راه ممكن ديريها. انا غنهزها هنا وغنعاود غنديرها بالدقيق مره ثانيه باش تجيني تقرميشه. ما بغيت وانا يجيني مقرمش، بغيتي ديري مره واحده راه كديري غير مره واحده. انا غنعاودها هنا عاوتاني في البيض، والزيت ديالنا خلاص راه هي كتسخن. صافي غنهزو هكا ونديرو في لاشابلور مزيان، عاوتاني نمرمدو هكا مزيان مزيان في لاشابلور. وانا هكا حتى نكمل البروست ديالي كاملين ونتلاقاو ملي نبغيو نقليو ان شاء الله. الخير، هما لي بروست ديالنا درتهم في المقله كيتقلاو، وغنقدمهم مع الفريت. الولاد كيبغيوهم كيعجبهم مع الفريت، وانتم معايا حباباتي. الخير، ها هو لي بروست ديالنا من بعد ما طابوا، انا قدمتهم على هذا الشكل بصلصه الكيتشوب، درت معاهم لي فريت حيت وليداتي كيبغيو الفريت. وها هي السلطه اللي درناها بالكرم والخيز والكركاع والزبيب والتفاح. نتمنى الطبق ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، واللي محمى الله يسمح لنا منها. وما تنسونيش من التعاليق ومن لي جيم. وبالنسبه اللي غيشوف القناه ديالي اول مره، رجاء وليس امرا انه يضغط الجرس الاشتراك ويفعل الجرس باش يتوصل بكل من هو جديد ديالي. وما تنسونيش من لي لايك والتعاليق ديالكم زوينه كيف ما ديما. والى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله.